السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخوان حياكم الله. اسمع هذاك، اسمعني يا بلال، اسمعني ابي بلال، ضد العقلية اللي عندك تبدل اخاي بلال. ما سلكاش، ما سلكاش هاد العقلية، تبدل هذا المبدا، خصك تبدلو هذا. ما تاكلش الخبز اخاي بلال. ها شنو سينعمل؟ اسمع اخاي بلال، تبقى تقصح راسك مع بنادم وتغنن مع بنادم ولا وانا هادي والحقوق والبرقوق. هذا ما سلكش هادشي، هذا ما سلكش اخاي بلال. بدل السياسة اخاي بلال باش تقدر تعيش. انت اخاي بلال ايدا غتاكل الدق بزاف، وتا واحد معاي، تا واحد ما خدمك اخاي بلال. عطينا اخو patron كتقول له كدا، الله يا اخو patron صاحبي، صدرتينا مع patron، patron صاحبي. الله يا خاي بلال، ال patron سيك صاحبي. اخاي بلال والو، اذا ما غتعيش يا خاي بلال. ها سي نبدل السياسة يا عندك الحق اخي، ما كنعرفش والله ما كنعرف. قل لي شنو نعمل اخاي بلال، اخاي بلال. سياس وقال لك هي، قل له يا و سيري صاحبي، تينا عندك العواول وعندك تخلص الكرا والما والدا والمصاريف اصاحبي، تينا كتقصح راسك مع بنادم اخاي بلال. الله يا اخي كتعمل راسك انت هو patron، وكتعمل داك الشغل ديال النفيس اخاي بلال، وزعما انا كرامة وانا بقات شي كرامة اخاي بلال. رجع مثلو، رجع مثلو معاهم اخاي بلال. قل له يا هي وخضره، قل له خضرة وكحله، قل له كحلة اخاي بلال. شحال هذاك اخاي بلال؟ حنا اذا كنعملو، حنا اذا كنعملو كنقول له، كيقول لي خضرة كنقول له خضرة واخا هي كحلة. ايوا اذا قال لي خضرة نقول له خضرة، واذا قال لي كحلة نقول له كحلة واخا هي بيضة. ما كنعرفش، ما كنعرفش اصاحبي، وما كنعرفش اصاحبي، وهاد السياسة هادي ما كنعرفهاش. منافق منافق صافي، راجل راجل. ما كان ما والو اصاحبي والو. الضحكة الشريرة. ما كنفهمش، ما كنعرفش نقول واخا. ايداع مني الله، ايداع مني الله عز وجل. شو من نظر ايداع مني الله، هيدا مني الله عز وجل. اشني غادي نعمل يا عقلي؟ شني غنعمل له؟ هاني من اللي عطى الله واه لك. ما كتبدل غير الزبالة، الزبالة هي اللي كتبدل، اما البشر وما كيتبدلش. اللي خلقوا الله بالكرامه والنفيسه ديالو راه بالكرامه والنفيسه ديالو، واخا يكون السيف غيقطع له الراس ديالو. اللي عمل الله سبحانه وتعالى عزه والنخوه، الله سبحانه وتعالى زرع فيه العزة والنخوه. واللي مدلول حسكابا بقى مدلول حسكابا، واخا يكون عنده مال الدنيا، واخا يكون عنده مال الدنيا، طوموبيلات، يكون عنده الطيور، يكون. انا شخصيا كنعرف الاخوان بزاف الناس عطاهم الله عز وجل، عندهم ديور، عندهم طوموبيلات، عندهم ارزاق، ولكن مدلول مدلول مدلول. يا صاحبي كترضاو بالدل نتوما ولا؟ ومدلول لا قيمة له، لا قيمة له، لا مع العائلة ديالو ولا خارج كدا. ايه كيقولوا له ايه كدا غير على حساب باش، وما عندوش القيمة. الواحد ما عندوش القيمة، عايش مع نفسه، ما مصالحش مع ذاته، منافق كذاب، عايش بالكذب، عايش بالنفاق، الزواق تبع. ما كنعرفهاش يعني. انا ما كنعرفش الزواق تبع. كحلة كحلة، بيضة بيضة، احب من احب وكره من كره. وانا معكم ان شاء الله. نفس طويل. وهكذا لا تغيير في المبدأ ولا تغيير في القيم ولا تغيير في الأخلاق. اللي عاملني بالأخلاق، اللي عاملني بالمزيان، غنعاملو بالمزيان، واللي عاملني بالعيان غنعاملو بالعيان. اش نظهر لك؟ نخرج يمك من هنا. شنو نظهر لك؟ شنو نظهر لك؟ شنو نظهر لك؟ ما عجبكش؟ وانا كما عاملتيني غنعامل جدك. سالينا سالينا. C'est la même sauce، c'est la même sauce، فحال فحال، كيما عملتيني غنعملك. تعاملتي معايا بالاخلاق، تعاملتي معايا بالاداب، احترمتيني كانسان، غنحترمك كانسان. وانا التراب اللي كيزطموا عليه الرجال. تانا تعاملتي معايا بدك ما غتجبرش تلقى معايا حبيبي، ما غتجبرش تسلك معايا، لان انا ربي سبحانه وتعالى. سمحوا لنا الاخوان على هاد فعالات وهاد الطريقة اللي كنهضر بها. فهمتوا؟ واللبيب بالاشارة يفهم. اللي فهم تبارك الرحمن، واللي ما فهمش هذا كيبقى الشغل ديالو. يعني انا خلقني الله سبحانه وتعالى هكذا هكذا هكذا. ممكن تنصحني، ممكن اذا كنت مؤهل النصيحة وانت انسان مناسب في المكان مناسب، انا تنطلق ونسمع لك، وإلا كان الكلام ديالك على صواب نسمع لك ونقول لك جزاك الله عني كل الخير. وإذا كنت جاهل ما نتنطلكش. إذا كنت يعني من ذاك النوع اللي قال لهم الله عز وجل كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا، فغادي تفهم عليا غير بما أنك أنت عندك المكانة وعندك السيارات وعندك الحديد وعندك فلوس، وزعما راه غادي يسمعك، راك غلط، راه ما غنسمعكش، ما نسمعكش. والعدو والعدو والعدو، فهموا راه كيما كنتي غنكون معاك انا، ما غنفقكش، ما غنقول لك شي هذا الراس هذا والله ما يقول هيدا، والله ما يعمل هيدا، الا في حاله اللي هو كيقول له عقله هو راسه هذا. انا من صاحبي، هذه إرادة الله عز وجل فينا حنايا لا تكون إلا بإذن من الله عز وجل. قال لي الطونطو د العقل ديالي نعمل الحاجة نعملها، قال لي الطونطو د العقل ديالي ما نعملهاش ما نعملهاش. هذه حكمة الله سبحانه وتعالى في الخلائق. باش تعاملني انت انا نمشي لك على الإرادة ديالك والهوى ديالك والكانة ديالك، وانت أكبر منافق على وجه الأرض. لا يمكن أبدا. لهذا الإخوان راه بزاف الناس في هذا المجتمع، هذا المجتمع البائس المنافق، خصو تكون تينا كيما هو ولا لا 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 لا، أنا ما غنكونش كيما تينا ولا إلا باقي ما سمع ولا يا المصيبة. لا أنا غنعيش كيما قال لي طنطوط عاقلي، راسي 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 قال لي راسي، ماشي انت اصاحبي، انت انا اللي ندوز وعارف داكشي اللي هو صالح لي. اما النصائح والمواعيد والامور اللي هي كنغلطوا فيها وكذا، عندنا من كنتصنتوا، عندنا العلماء جزاهم الله عنا كل الخير، عندنا المشايخ، الناس اهل النصيحة واهل كل شيء. اذا قالوا لنا شي حاجة كنتصنتوا باذن صاغيه وكنقول له جزاك الله خيرا، كنحني راسي وكنزيد. اما نتوما الربعه ديال الاوباش، كنتكلم لا نعمم طبعا، كنتكلم على هاد الفئة اللي هي كتحتم على المجتمع. يعني ياخذ مثلا عنده patron restaurant، ولا عنده مثلا عنده طوموبيلات، تاكسيات، ولا عنده شي حاجة مثلا مشاريع، مولف كيقولوا له غير اه، والا قلتي له لا راه صافي، ما خصك غير تضحك له كدا والسي فلان، واخا هو عوج تقول له عوي آه الله يا ودي، لا انا ما عنديش وانا نقدرش. واش المهم message envoyé. اخوان، سمحوا لنا على هذه الطريقة الهضره، ولا علا ولا علا يفهم ولا علا بنادم يفهم، لا لا لا. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم المستعان. الله والو يا الله والو، ما عندي ما بيديش. السلام عليكم.